मौलवी मोहम्मद अब्दुल सादिक साहब दावत के मौजू पर अरबी ज़ुबान में तकरीर फरमाएंगे। नहमदुका या मन शरह सुदूरना लितलखीस अलबयान फी ईदाह अलमानी ونور قلوبنا بلوامع التبيان من مطالع المثاني ونصلي ونسلم على نبيك محمد المؤيد وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، ألا وهي كلمة المباركة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس الحفلة الموقر وأساتذتي الكرام وضيوفنا المكرمون، أمرني أستاذي المحترم أن أخطب أمامكم باللغة العربية، والحال إني لن أتمكن أن أتلفظ بلفظة، ولكنه أمرني بهذا. أردت أن ألقي أمامكم بضع كلمات حول دعوة أو حول سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بحيثية الدعوة. إخوتي في الله، إن العصر الذي كانت فيه بعثة المحمدية صلى الله عليه وسلم كان من أحط أدوار التاريخ ومن أشدها ظلاما، وكان الإنسان قد نسي خالقه وفقد رشده وقوة التمييز بين الخير والشر والحسن والقبح، وكان الناس في شغل شاغل وفكر ذاهل، ولا يفكرون في الروح والقلب والسعادة الأخروية. كما قال الله عز وجل: ظهر الفساد في البر والبحر. فاقتضت حكمة الله تعالى أن تطلع الشمس النبوة المحمدية صلى الله عليه وسلم التي تبدد الظلام، فبدأ الدعوة الإسلامية منذ بعثته عليه الصلاة والسلام، حيث جاء الوحي. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم الأقرب ممن حوله، فطفق الناس يدخلون الإسلام ويجتمعون برسول الله صلى الله عليه وسلم في دار الأرقم. وبعد 3 سنوات من هذه الدعوة الفردية السرية، نزل قوله تعالى حكاية عن دعوة جهرية، فقال الله تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصعد صفا ونادى الناس لينذرهم ويبشرهم، فقابله قومه بالشدائد والأذى، واستهزأوا به وكذبوه عنادا واستكبارا، وطالبوه من جملة ما طالبوه. حكى الله عنه وقالوا: يا أيها الذي
إنك لمجنون، وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. إخوتي في الله، وأعظم من ذلك، تحمل النبي صلى الله عليه وسلم الشدائد والأذى، كما رواه أحمد عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: لقد أوذيت في الله وما يؤذى أحد، وأخفت في الله وما يخاف أحد. أيها المستمعون الكرام، مع تحمل هذه الشدائد والأذى لم يتزلزل عزمه ولم تهن همته في نشر دعوته إلى الله سبحانه وتعالى، بل قال لعمه: يا عم، لو وضعت الشمس في يميني والقمر في يساري ما تركت هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك في طلبه. فاستمر في دعوته إلى الله سبحانه وتعالى، وعرض على كل أحد من الأفراد والجماعة والمجامع، وعرضها في مواسم الحج على قبائل العرب، كما أخرج أحمد عن ربيعة بن عباد من بني الدين قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في سوق ذي المجاز في مواسم الحج قائلا: يا أيها الناس، قولوا لا إله إلا الله تفلحون. وبعد ذلك أرسل الكتب إلى ملوك الآفاق، وما زال يدعو الناس إلى الإسلام قائلا: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين. نعم، حقا أن اليوم قد شاهد العالم، لم يزل يشيع هذا الدين في أطراف العالم، أوشك أن يصل، بل وصل إلى كل بيت. وما هذا التغيير والانقلاب الأعظم إلا بدعوة النبي صلى الله عليه وسلم ومساعي أصحابه. أيها المستمعون الكرام، أسألكم، توجهوا إلي، أسألكم: لماذا كان دعوة النبي صلى الله عليه وسلم مؤثرة في القلوب؟ لما؟ أن اليوم نتكلم أمام الحاضرين ولا يتأثر قلوب الأحد، فلماذا كان دعوته مؤثرة في القلوب؟ لأنها تتزين بأصول وأساليب. الأصل الأول: دعوة النبي صلى الله عليه وسلم بطريق الحكمة، كما قال الله سبحانه وتعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. الثاني: دعوة النبي صلى الله عليه وسلم بطريق الأحسن، كما قال الله عز وجل: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. الأصل الثالث: دعوة النبي صلى الله عليه وسلم بالتبشير، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بشروا ولا تنفروا. الرابع: دعوة النبي صلى الله عليه وسلم توافق البيئة والحال، يعني لا أتكلم بكل الحال. حينما رأى أحد فأخذه وتكلم أمامه، لا لا لا، كلا وحاشا. كان دعوة النبي صلى الله عليه وسلم توافق البيئة والحال، كما قال الله عز وجل: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا. الأصل الخامس:
دعوة النبي صلى الله عليه وسلم تبدأ بالنكتة الاتفاقية، كما قال الله عز وجل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. الأصل السادس دعوة النبي صلى الله عليه وسلم بقول لين، كما قال الله عز وجل: فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. إخوتي في الله، سيرة النبي صلى الله عليه وسلم أحسن السير في أنحاء العالم، فلذا شاع الإسلام في أطراف العالم. وأما اليوم فلا نفوق ولا ننجح إلا إذا نختارها. أسأل الله أن يوفقنا اختيارها، ولله در القائل: توبى لعبد دعا للرشاد، توبى لعبد دعا للرشاد، مناد إلى الخير في كل وادي. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم.